السلام عليكم. في الفيديو ديال اليوم غادي نهضروا على الدومين دو ديفينيسيون اولا مجموعه التعريف. ضروري قبل ما نبداو ليتود دو فونكسيون دراسه الدوال ضروري نعرفوا راسنا حنا فين كاين وفين كنخدموا، يعني المجال حنا علاش خدامين كيفيدنا بزاف في الدراسه ديال الداله. يعني دائما كيكون هذا السؤال ديال ديتيرميني لونسومبل دي ديفينيسيون كيكون حاضر، سينو بعض المرات قليله اللي كيعطيونا دومين دي ديفينيسيون من الاول. الوغ ديما فاش نبغيو نحددو لونسومبل دو ديفينيسيون كنردو البال دي كا اللي هما سبيسيال. اذا هادو هما لي 3 كا اللي هما سبيسيال واللي ديما كنردو لهم البال. نعطيوكم اون فونكسيون اللي هي بولينوم او حدوديه. اون فوا كنشوفوا بولينوم فهي معرفه في ار كامله. الوغ عندنا لي بولينوم لي سينوس اي لو كوسينوس، هادو دوال اللي هما معرفين في ار ما فيهم حتى مشكل. يعني فاش يعطيوني مثلا ا اكس اس ان بلس بي اكس اس مثلا اكس اولا بلس سي مثلا، فاش كنشوف اي تعبير اولا اي كتابه على هذا الشكل كنقول راه الدومين دو ديفينيسيون تيغالا ار، يعني ما انها بولينوم فراه معرفه في ار كامله. ونفس الشيء بالنسبه لي سينوس لي كوسينوس. الوغ فكيكون عندنا فونكسيون اللي هي راسيونيل كنردوا البال المقام ما خصوش يكون كيساوي صفر. اذا هذه الحاله الاولى. الحاله الثانيه فاش كيكون عندنا الغاسين. اون فوا كنشوفوا الغاسين خصنا نعرفوا بلي داكشي اللي وسط الغاسين خاصو يكون سوبيريور او ايغال ا زيرو، ضروري هذه القاعده الثانيه. فبالنسبه للفونكسيون لوغاريتميك خص هادشي اللي كيكون داخل الفونكسيون لوغاريتميك خصو يكون سوبيريور ستريكتومون ا زيرو. الوغ ردوا البال هنا سوبيريور ستريكتومون يعني زيرو ما خصوش يكون، ولكن من زيرو الفوق زيرو ماشي انكلو. وهنايا خص تكون ماشي مشكل الا كان زيرو في الغاسين. داكوغ ناخذوا اكزامبل 1 وهاد ليكزامبل فيه هاد لي دو كا. اكزامبل عندنا اف دو اكس تيغال راسين 2x carré moins 12x plus 16 plus 1 sur 7x moins 4. alors شنو قلنا؟ اون فوا كنشوفوا شي فونكسيون قدامنا كنشوفوا هاد الحالات ثلاثه اللي حنا عندنا، واش فيها الكسر واش فيها الجذر واش فيها فونكسيون لوغاريتميك. alors فيها الكسر عندي الكسر هنايا. اذا اول كونديسيون خص 7x moins 4 خص تكون ديفيرون. هذا الكونديسيون الاول. كنشوف عندي حتى الغاسين، قلنا الا لقينا غاسين فخص اللي وسط الغاسين يكون سوبيريور او ايغال ا زيرو. اذا 2x carré moins 12x plus 16 خصها تكون سوبيريور او ايغال ا زيرو. اذا قلنا هنا طحنا في جوج الحالات. اذا كيفاش غنبين بلي هذه خصها تكون ديفيرون دو زيرو؟ كنشوف امتى كتكون زيرو. اذا امتى 7x moins 4 تيغال 0. الا كان 7x تيغال 4 x تيغال 4 sur 7. alors كتكون هذه فري، كتكون 7x moins 4 ديفيرون دو 0. اذا خص x تكون ديفيرون دو 4 sur 7. اذا احنا شفنا الحاله الاولى. اذا الدومين دو ديفينيسيون خص يكونوا كاع لي نومبر سوف كو 4 sur 7. هذه قلنا في هذه الحاله. الوغ دابا نشوفوا الحاله الثانيه هي اللي عندنا هاد البولينوم هذه خصها تكون سوبيريور او ايغال ا زيرو. الوغ خصنا نديروا لها ليتود. نعرفوا اولا امتى كتكون كتساوي زيرو. 2x au carré moins 12x plus 16 امتى كتكون كتساوي ليا الصفر. الوغ باش غنعرفوا غادي نديروا دلتا ديال هاد الفونكسيون. عندنا دلتا هي b au carré moins 4ac. شنو هي بي عندنا؟ هي 12 moins 12 au carré moins 4 fois a اللي هي 2 fois c اللي هي 16. فاش غديروا الكالكولاتريس غتعطيكم هنا 144 ناقص 128 اللي هي 16. داكوغ. الوغ عندنا دلتا تيغالا 16 سوبيريور ا 0. دونك عندنا دو سوليسيون باش تكون هذه كتساوي 0، يعني دو سوليسيون. اذا x1 هو موان b وراسين 16 هو 4.
اذا موان بي موان راسين دلتا على 2 ا غتعطيني موان بي اللي هي 12 موان 4 على 2 fois 2 تيغالا 8 sur 4 c'est 2. Donc x1 c'est 2. Et نشوفو x2 solution 2 moins b plus racine delta على 2a تيغال قلنا moins b هي 12 plus 4 sur 4 c'est 6 sur 4 c'est 4. اذا باش نديرو خصنا نعرفو جدول التغير طابل دو فارياسيون ديال هاد البولينوم هادي. عندنا نسميها مثلا بي دو اكس. اذا هاد بي دو اكس هادي كتنعدم ليا في 2 وفي 4. الوغ شنو كتقول لنا القاعده؟ هنا كنديرو اشاره ا، هنا عكس اشاره ا واشاره ا هي 2 اذا بلس موان بلس. ما عرفتوش تعقلوا على او لا ما عقلتوش على هاد القاعده كتقول لنا اشاره ا ولا عكس اشاره ا. يكفي انكم تاخذوا واحد العدد من هذا المجال كتعوضوه وكتشوفوا واش كيعطيكم نومبر اللي هو بوزيتيف ولا نيجاتيف وتما كتعطيكم الاشاره. اذا امتى كتكون هذه سوبيريور ايغال 0؟ فهنا عندنا موان لانفيني بلس لانفيني. الوغ من موان لانفيني حتى ل 2 ومن 4 حتى بلس لانفيني. الوغ الشرط الاول قلنا ان اكس خصها ديفيرون دو 4 sur 7 والثانيه هي معرفه في موان لانفيني 2 داخله 2 و 4 بلس لانفيني. علاش دخلت 2 و 4؟ علاش؟ حيت ما عنديش مشكل الا كان ليا وسط الجذر كيساوي الصفر، ما كاينش مشكل. اذا جوج غادي ندخلها صافي. الو دابا بحال هكا كنشدو هادو وكنديرو هادي اي. عندنا هاد الشروط كاملين. اذا كيفاش غادي نكتب دي دو اف ديالي؟ دي دو اف شنو كتساوي؟ فين كاينه هاد 4 على 7 غادي نحسب فين كاينه 4 على 7 جات هنايا، جات من موان لانفيني حتى ل 2، جات قبل من 2. دونك كندير من موان لانفيني حتى ل 4 sur 7. وكيفاش كندير المعقوفه محلوله. اذا 4 على 7 ما خصوش يكون كينتمي، ما خصش هنا يكون صفر. اذا كنحلو من هنا اتحاد من عاوتاني من 4 حتى ل 7 وكنبدا حتى كنوصل ل 2 قلنا داخله ما عنديش مشكل الا كان زيرو في وسط الجذر. اتحاد عاوتاني 4 حتى بلس لانفيني اي فوالا دي دو اف. الوغ قلنا الا كانت عندنا فونكسيون لوغاريتميك خص داكشي اللي كيكون في وسط من الاقواس خصو يكون سوبيريور ستريكتومون ا 0. الوغ غادي ناخذ اكزامبل. عندي اف دو اكس تيغال ln ديال 1 ناقص اكس كاري. الوغ ردوا معايا البال. شنو كتقول لي القاعده باش نحدد لونسومبل دو ديفينيسيون؟ هي انه الا كان اكس كينتمي لار 1 ناقص اكس كاري خصها تكون سوبيريور ستريكتومون ا 0. الوغ فاش كتكون عندي هاد 1 ناقص اكس كاري خصني نشوف امتى كتكون كبر من صفر. عندكم تمشيو ديروا هاد الغلط اللي كاين ان 1 خصها تكون كبر من اكس كاري. غادي ندير عليهم الجذر بجوج غتعطيني 1 كبر اكس خصها تكون صغر من 1. لا، لان اكس قلنا كينتمي لار كامله. اذا باقي ما عرفناش كي داير هذاك الاكس. ما يمكنش نديروا ليه الغاسين ونقولوا باللي غاسين ديال اكس كاري كيساوي اكس. سي فو. Alors, quel que soit x appartienne à R, le racine carrée de x au carré est égal à la valeur absolue de x. كيعطينا la valeur absolue. لا x ما عرفناش واش موجبه ولا سالبه. صافي هذه ردوا ليها البال مزيان. اذا فاش كتكون عندي مثلا 1 موان x كاري سوبيريور 0 كنمشيو نحلو هذه متطابقه عامه على شكل a au carré moins b au carré 1 au carré moins x au carré. اذا هنا غندير نفس الحاجه. اذا 1 moins x fois 1 plus x خصو يكون supérieur à 0. اذا 1 moins x supérieur à 0 et 1 plus x قلنا خصو يكون حتى هو supérieur à 0. اذا x هنايا غتكون inférieur à 1 et هنا x تكون supérieur à 1. فوالا ندير لها بحال هكا moins 1 pardon. اذا x supérieur à moins 1
ولا x inférieur à 1. يعني في هذا المجال فقط فاش كتكون الالين ديالنا كبر قطعا من زيرو. وإلا شفتو هنا كاين قطعا. اذا فاش غادي نجي نكتب لكم الدومين دو ديفينيسيون شنو غندير؟ خصني نمشي من موان 1 حتى ل 1 فقط، من موان 1 حتى ل 1. في هاد لابارتي هي اللي فاش كتكون عندنا الالين سوبيريور ستريكتومون ا زيرو. الوغ الا قلنا ستريكتومون يعني 1 في لو 1 كتكون اصلا كتساوي زيرو، اذا ما يمكنش. اذا غادي نخرجوا موان 1 وغنخرجوا 1. اذا هذا هو الدومين دو ديفينيسيون في هذه الحاله. نتمنى تكونوا فهمتوا كيفاش كنقدروا نخرجوا الدومين دو ديفينيسيون. وهادو لي 3 كا سبيسيال اللي لا طحنا فيهم خصنا نردوا البال ونعرفوا كيفاش نخرجوا دي دو اف.